ومشاكل لاحقة جبل من الهيبة. كلمتي هي اللي بدها تمشي بهالبيت، على الكبير وعلى الصغير. لبيروت. شو هالمصيبة؟ خليني اشوف. هيك بيروحني بيروحك. معقول يكون في مطرح لبداية جديدة؟ تشرب قهوة؟ عندك يعني؟ معك حق تخاف. خاف؟ الهيبة، الحصاد، يوميا طيلة شهر رمضان الكريم 8:30 المساء على ال MTV.